السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. صراحة الفيديو ديال اليوم غيكون مختلف على كاع الفيديوهات اللي كندير. شفتوا دابا ان شاء الله غادي نصنعوا واحد spinner من نوع خاص، و spinner يعني مختلف شوية على داك ال spinner اللي كنا صايبنا من قبل. وكنتحدى دوك الناس كاملين اللي كانوا في ال commentaire اللي قال لك انهم صايبوا spinner شحال هادي، شي كيقول صايبوا ب3 شهور قبل، شي كيقول بشهرين، شي كيقول صايبتو شحال هادي. كنتحداكم تصايبوا شي spinner بحال هذا وبهاد التقنيات هادو. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقة ديال الخدمة كيفاش غادي نخدموا هاد ال spinner هذا. اري يو كما شفتوا خوتي، اول حاجة غادي نحتاجوها، غنحتاجو كما قلنا الرولمه هي هذه، وغنحتاجو هذا ال pied à coulisse هذا هو باش كنعبروا القياس، هذا هو باش كناخذوا القياس والعبار ديال هادشي كامل اللي غنحتاجو، حيت هاد ال spinner هذا غير كما غتشوفوا غيكون في شكل مختلف شوية على داك ال spinner اللي كتشوفوا. غيكون عبارة عن هاد ال pièce هذه هي، غادي نفينيوها مزيان ومن بعد غادي تشوفوا كيفاش غتشوفوا. خليكم معايا. كما شفتوا بعد ما دوزنا هاد la face هادي غادي نعاودو نقلبوا هاد ال rondelle هادي وغندوزوها من la face الثانية. خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش غندوروها. كما شفتوا خوتي دابا جات المرحلة الثانية اللي هي باش غادي نثقبوا ال spinner ديالنا 7 ديال الثقبات، غادي نديفيزيوهم غادي نقسموهم. كما شفتوا غادي نركبوا هذه ديال باش كنثقبوا، هي الاولى نبداو بالحجم الصغير. ندوزها في نفس المكان الاولى من جلست باش غيفينيوها مزيان، عاد غادي ندخلوها بلاصة الغرمه. كما شفتوا دابا غادي ندخلو بلاصة الغرمه. اخيرا كملنا ال spinner ديالنا كيبقى على هذا الشكل هذا. دابا غندير لكم واحد ال test في الشكل اللي هو غنتيستيوه بال tuyau ديال الريح وغنشوفوا السرعة القصوى اللي غادي يدور هذا ال spinner. خليكم معنا باش تشوفوا السرعة القصوى. كما شفتوا كيدور تقريبا واحد 5000 ولا 6000 دوره في الثانيه.